Bonjour, bonjour. Hi, ça va؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا صايم كلشي عندكم بخير. عرفتي انا كنهضر معاكم يلا فايقه من النعاس. كاينه واحد الشميشه مانيفيك، الجو غزال. الوغ بغيت نبارطاجي معكم اليوم هاد لا فيديو هادي. المهم غادي نبارطاجي معكم لورغانيزاسيون كيفاش كندير انا اكزاكتومون انا كيفاش كندير ملي كيكون بحال هكا جايين عندي دي زانفيتي هكايا. غادي تكون عندي الدار عامره بوغ ايفيتي هذيك القضيه، باسكو لا بلوبار فيما كنكون انا معروضه عند شي حد شنو كنلاحظ ان الناس كيبقاو اللي الضياف كيبقاو جالسين في الصالون و مولات الدار كتبقى في لا كويزين وما كتجلسش بزاف كاع مع لي زانفيتي ديالها. دوكو انا غادي نوريكم لاستيس اللي كندير انايا بيرسونيل كوم سا جو بروفيت لي زانفيتي اللي كيجيو عندي كنجلس معاهم. وحتى فاش كنوض نوجد شي حاجه دغيا كنكون ديجا على باز موجده لي تروك دغيا كان هذا. الوغ بور لا بروميير شوز انا غادي نخليكم مع الكوتي. انا الكوتي فقط وجدته في الصباح، يعني فاش غادي يجيو عندي لي زانفيتي ديالي غادي تكون الطويله ديالتي موجوده. فاش غيعيطوا لي في التليفون يقولوا لي حنا 15 مينوت 20 مينوت غادي نكون عندكم، شنو غيبقى لي اتاي والحليب والقهوه غادي نصايبهم دغيا لي تروك لي جو. المهم داكشي اللي خاصو يوجد في ساعته. لا طابل كنكون ديجا وجدتها وكلشي محطوط فيها. هكا ملي كيجيو عندي كنجلس معاهم كنشبع منهم كيشبعوا مني كنضحكوا كنجمعوا كلشي. قبل ما يجيو عندي لي زانفيتي بدو ولا 3 جور خاصني ضروري نتقدى داكشي كامل اللي غادي نحتاجو ونكون دايره واحد البروغرام اللي غادي نمشي عليه في هذوك لي 2 ولا لي 3 جور ولا لي 4 جور. نكون عارفه راسي شنو غادي نطيب وشنو غادي نحط، كيفاش غادي نحط لا طابل ديالي، المعينات اللي غادي نستعمل. كوم سا كنبقى مرتاحه في راسي كنكون متاكده ان كلشي عندي في الثلاجه وانني فاش غادي نوض ميم با 30 مينوت غادي نوجد فيها كلشي. دابا غادي نخليكم مع الكوتي. راني غادي نصايبو انا وياكم بشويه لي غوسيت ديجا بارطاجيهم معكم. غادي نخلي لكم لي ليان ديالهم كاملين في صندوق الوصف. ما تنساوش تدخلوا تشوفوا لي غوسيت كاملين غادي نخليهم لكم وغادي ندوزو باش نوجدوا لا طابل ديال الكوتي. غادي نبارطاجي معكم ان بيت استوس باش لو كيك ديالكم. عرفتوا فاش كديروا ان كيك شوكولا وكيجيو فيه نقاطي بيضين ديال الدقيق ما كيجيش زوين. بوغ ايفيتي هذا ديروا لهذا هذا الكاكاو ولا لا بودر كاكاو، ديروا اون بيت كويير ودوروها مزيان عليهم بلا ما ديروا الدقيق. راه كتلعب لو ميم رول ديال لا فارين. بيان سور كنكونوا داهنين بالزبده وابري كنديروا دابا هادشي كامل اللي شايط غادي نحيدو. سي بون دابا غادي نبريباري لو كيك شوكولا اللي ديجا بارطاجيت معكم. راه لي روسيت كاملين اللي غادي نصايب غادي نخليهم لكم، غنخلي لكم لي ليان ديالهم في صندوق الوصف. صافي يلا غادي نوجد دوك لي طارطوليت صغيورين ديال لا كريم دو السيترون. ديما كتسولوني لا وسط، راني ديجا مبارطاجيها معكم في اليوتيوب. انا غادي نخلي لكم لو ليان ديالها وديال فيها لا كريم وفيها حتى العجينه ديال لا طارط. ولا ما بغيتوش تعجنوها راه كاينين في بين دو بون كاليتي واعرين زوينين كيتباعوا. شحال من مره كناخذهم انايا راهم زوينين. سينو الا بغيتو تعجنوهم راه كاينه ديجا لا غوسيت انا غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. وهنايا هيا لا كريم راه خلاص كتوجد. ها هي راه ما تخافوش من هاد الكشكوشه حيت اون فوا كدا تعقد كيمشي هادشي كله كيمشي. فوالا كيف ما قلت لكم راه اون فوا كتبدا تعقد ديك الكشكوشه كامله كتحيد مع التحراك. طلعت المورانك ديالتي ها هي صافي. دابا غادي نديرها فوق لي طارط وغادي ندخلها للفران وغنشعل عليها غير من الفوق باش غير يتحمروا لي سيتو. شوفوا بغيت نوريكم لا مورانك كيفاش غندير لها هكا وغادي نبقى غادا وكنصايب فيها حتى كيولي عندي بحال الجبل. كتجي زوينه كيجي فيها لو غو ديال الفاني غالب. فوالا اون فوا كتدخل الحمام اون فوا كتدخل الفران كتحمر. مازال غنزوقها بالفورشات. صافي غنكمل بهذه الطريقه حتى نكملهم كاملين. خلاص لا بغيتو ديروا في لابوش ديروها غير سا با برون بوكو طون وانا ما عنديش الوقت وتا هكا كتجي مزيونه.
صراحه هاد لاطاغط هادي العشق والله، كتجي واعره، كتجي خطيره. سي بون غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نكملهم كاملين. فوالا ها هما تصايبوا. دابا كناخذ فورشيط وكنقرده هكا. حاولوا تمشيو معاها عوجه باش كتجي ديك الرشيمه زوينه. فوالا هكا كنجي الفوق وكنعوجها. شفتوا؟ صافي غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نكملهم كاملين. هادي خاصني نقسمها شويه. غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نكملهم كاملين. فوالا ها هما. دابا غندخلهم الفران ونوريكم كيفاش غادي يخرجوا. الطبيله ها هي وجدات. هانتوما ها لي طارت كيفاش كيجيو. هذا لو كيك اللي ديما كنصايبو معاكم، راه كاينه ديجا لا غوسيت. لي كريب وخلاص، كيك عادي بغريرات. وهنايا درت الكونفيتور ودرت العسيله والفرomاج. وهنا درت هادو اللي مالحين. فوالا وحطيت كوكيز والتمر والقرقاع. قولوا لي كيف جاتكم الطبيله. تما كاينه تمام ولا غيكب لينا اتاي. قول هاي. حطيت الصينيه هنايا باش منين نبغي نكب اتاي يبقى هنايا بعيد. لا اله الا الله. ايوا حنا كنتسناو في ضيافنا يجيو، الله يجيبهم على خير. خليو لي كومونتير قولوا لي كيف جاتكم الطبيله. ساليت صافي. عرفتي احسن حاجه هي فاش كيكونوا جايين عندك الضيف وكتكوني ساليتي وجدتي كلشي. المهم انا الطبيله قدامي وانتم راه صورتها لكم، ضروري تقولوا لي كيف جاتكم. واش داكشي زعما هو هذاك كيحمر الوجه، كي جاتكم، كي جاكم الحطه، كي جاكم كلشي. خليو لي كومونتير. وقبل ما يجيو عندي الضياف مشيت صايبت ضفاري توجور عند رحمه سي لا ميور. شفتوا راه التاويل والحداقه. وما نساوش ريوسنا ضروري ضروري ضروري. لبست حويجاتي خلاص دغيا دغيا غير شوميز وهذا، ودرت ميكاب خفيف صافي. كلشي متول كلشي نقيقي. الدار فيها ريحه زوينه. الطبيله ها هي موجوده، انا موجوده، كلشي موجود. قالوا لي كيف جاتكم الكوتي، كيف جاتكم الطبيله. هي هذيك 5 ولا كاين شي حاجه ماشي هي هذيك. الوغ بالنسبه للعشاء انا غادي نخلي لكم فيديو. ما قديتش انقاد الكاميرا، ما قديتش انني نصور كلشي باسكو راكم عارفين سي با فاسيل انك تكوني كتوجدي وكتصوري. مي انا غادي نعطيكم لي تروك اللي وجدت. بحال دابا البطاطا اللي غادي نبارطاجي معكم دابا ماشي ديال لو ديني ديال اليوم، ديال الغدا، ديال الغدا هي والتغميره. هادو وجدتهم اون افونس. انا دايره فراسي انني غادي ندير الدجاج محمر. ديجا بارطاجيت معكم لا غوسيت ديالو وجربتوها. جي ريسو با مال دو روتور في انستغرام. جا كتجي بنينه، كتجي غزاله، يعني ما غاديش نحتاج نشكرها لكم. راه البنيوتات اللي جربوها عجباتهم. غادي نخلي لكم حتى هي لو لين ديالها في صندوق الوصف. هذا الفيديو هذا فيه غير لورغانيزاسيون ديالتي، كومون جو مورغانيز ملي كيكونوا جايين عندي دي انفيتي. ديكو الغدا ديال الغدا انا وجدت له الضميره ديالته سي بون، وجدتها قديتها درتها في الثلاجه. وجدت له حتى البطاطا ديالته اللي غادي ندير معاه. سي تري فاسيل، كتجي بنينه. هذه كنت صايبتها في رمضان وكانت عجباتكم في انستغرام، وقلت لكم بلي راني غادي نخلي لكم لا غوسيت. كتقدروا ديروها، كتقدروا تخليوها في الفريغو، كتبقى 15 جور، كتبقى انتاكت، ما كيطرى لها حتى شي حاجه. اون فوا كتشهاوها كتجبدوا لا كونتيتي اللي بغيتو، كتقليوها وكتاكلوها ترانكيل. انا غادي نخلي لكم لا غوسيت.
هانتوما كتسلقوا البطاطا، كديروا فيها الملحه والربيع صافي، وكديروها على هذا الشكل هذا، وابخي كتدخلوها للفريغو حتى كتقصح وتشد فراسها. من بعد كنديرها في الدقيق، كنديرها في البيض، وكنديرها في لاشابلور. هذه اللي كنستعمل انا ديما، كتجي على هذا الشكل هذا. ومني تقلى انا نوريكم كيفاش كتجي رائعه. شوفوا هنا هذيك البصله والدغميره والهذا، بويسكو غادي نطيب الدجاج في الفران، دوكو غادي نصايبها بوحديتها. الوغ درت ليها نفس العطريه نفس كلشي، ودابا غادي نزيد عليها دوك الكبيدات والعناقات وداكشي كامل، وغادي نخليها تقلى مزيان تدبل الزبده. عاد نزيد عليها تقريبا كاس ونص حتى 2 كيسان د الماء، ونخليهم يطيبوا حتى يشربوا. ها هما درتهم دابا باقيين كونجلي مازال عاد غادي ديكونجلاو صافي. غادي نبقى كنحرك فيهم حتى يتقلاو لي مزيان. عاد نزيد عليهم الماء ونغطيو ونخليهم يطيبوا على خاطرهم نفس الطريقه. ومن بعد غادي نخلي ديك البصيله بشويه ديال الزيت. هادشي بالنسبه للغدا ديال الغدا. مازال ما درنا على العشاء ديال اليوم. غادي تبقى لي اون بتيت سالاد طوماط، هذاك الشيء اللي عادي اللي خاصو يتقطع في الوقيته ديالته. فوالا بحال هكا. الا بغينا نخرجوا، بغينا نديروا شي اكتيفيتي ابخي لو بتي داج، نقدروا نخرجوا ترونكيل. انا عارفه باللي هذا، وكيف ما قلت لكم راه لو بولي انايا ما غاديش نطيبو في هذا، سي لا ميم غوسيت، ولكن غادي نديروه حتى في الفران. يعني الا فطرنا وبغينا نخرجوا غادي نمارينيه بهذيك نفس العطريه نفس كلشي، حتى شي حاجه مبدله. وغادي ندير له بابي الومنيوم مزيان، غادي ندخلو الفران وغنخلي الفران بروغراميه يبقى شاعل ساعتين، وغادي نخرج. ملي غادي نجي غادي نلقى الدجاج ديالي واجد طايب مع راساتو وطلق لي ريحه زوينه في الدار. يعني شنو غادي يبقى لي؟ غادي يبقى لي غير نعريه نرشو بزويته ونديرو يتحمر، نسخن الدغميره ديالتي ونقلي ديك البطاطا ديالتي. ميم هادشي ميم با نص ساعه غادي يكون الغدا واجد محطوط فوق الطبله. ايش بريبار لا سالاد ديالتي، وها هو الغدا واجد بلا ما نتمحل. Ouais. C'est une très très grosse frite. Non. Bon d'accord. بالنسبه للدين ديال اليوم، انايا جي ايفيتي كاريمون انني ندير شي حاجه اللي غتشد لي الوقت وغتعطلني بزاف، خاصني نبقى واقفه معاها في الكوزينه. دوكو غادي نوجد دغيا داكشي فاسيل رابيد افيكاس بنين تو سكو فو فولي. غادي ندير بافي ديال السومون، غادي نديرو في الفور. وجدت له ديجا البصله والشامبينيون قطعتهم وشحرتهم. غادي تبقى لي غير لا صوص، غير بلوتو غير لا كريم فريش. فاش غادي ندير السومون في الفران، غادي نجبد لا كريم فريش، غادي نديرها في ديك البصله وديك الشامبينيون سي بون مع لا صوص ديالها. ها هي واجده، يعني لو بلا برينسيپال ديالي ها هو واجد. لي كروفيت ديما كتسولوني شنو كندير فيهم، ولا لا سوا لي كروفيت سوا لي غامبر رويال. انا جيفيت انني نقلاهم في الزيت حيت ما كيعجبونيش، وجيفيت اوسي انني نبقى كنقلي فيهم فوق البوطه باسكو كيطلقوا الماء بزاف. دوكو كندير لهم مليحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الربيع، شويه ديال الثومه، وشويه ديال زيت الزيتون. كنخلطهم مزيان، كنستفهم وكندخلهم للفران بلا ما نبقى واقفه معاهم في البوطه كنحماقهم ما غيتحرقوها ما غيتحرقوش. سي تري فاسيل. الفو توجور تروفي داكشي اللي غادي يكون دغيا سورتو الفور كيعاون بواحد الطريقه واعره. كنديكوري بدي مورسو طوماط ولا طوماط سوريز. فوالا ها هو لو بلا الثاني عندي واجد. بالنسبه للونطري الاولى انا غادي نديرها بالفواغرا، بالوتين ديال الفواغرا اي شامبينيون والشريحه. غادي نديرها في دوك لي بتيت كويير وغادي نحطها. غتكونوا شفتوها في الفيديو باسكو ولا غادي تشوفوها دابا. غادي نخلي لكم هذا الفيديو. لي بات وجدتهم وحطيتهم حتى هما في الثلاجه. يعني فاش غادي نبغي نحط العشاء ديالي غادي نجبدهم، غادي نقطع ليهم البصله ماتيشا كورنيشون سوريمي داكشي ديالهم، وغادي ندير فيهم لاصوص بيستو. ديما كتسولوا عليا على غادي نبارطاجيها معكم. راه ديجا كنخلي لكم كلشي في ها هي فوالا هاي كناخذها من مرجان. انا راه كنخلي كلشي في انستغرام، مي بون دي فوا كيكونوا الناس ديال اليوتيوب ماشي ديال الانستغرام. بون هادي كنزيدها غير على لي فوا كتجي
ماليفيك، كتجي رائعه بزاف مع شويه ديال زيت الزيتون، كتجي غزاله. هادو بلوتو هما لي بلا اللي وجدت ولا لي طابل اللي وجدت في هاد لي جور هادو فاش كانوا عندي دي انفيتي. ما تنساوش الا عجبتكم شي حاجه بغيتوني بارطاجيها معاكم قولوها لي في لي كومونتير. الا عجبكم بحال هاد الشكل هذا ديال لي فيديو حتى هي قولوها لي. واللي مازال ما دخلت عندي في انستغرام دخلي عندي، مرحبا بك. انستغرام سي تري فاسيل باش تبارطاجي معاه باسكو كتصوري ستوري تقدري تحطي لا غوسيت، تقدري تحطي لا طاب، يقدر يسولك الواحد تجاوبيه سور لو شون، ماشي بحال يوتيوب. يوتيوب فيه المونتاج وخاص الوقت فيه بغا وخاص اللي يصورك كنتكرفص بزاف. جو بريفير انستغرام حسن كيجيني تري فاسيل. بون غادي نخليه لكم حتى هو في صندوق الوصف. اللي مازال ما دخلت عندي اجي مرحبا بك. سينو جو fais des gros bisous عليكم كاملين وغادي نقول لكم I love you. باي باي.